حبيبنا الشيخ أبو مصعب. وصلنا عدة استفسارات من بعض الأحباب يسألوا يقولوا كيف تصيدوا وشهر رجب يعتبر من الأشهر الحرم؟ والله هو أنا ماني شيخ، الشيخ أنت وهاشم. أنا لسه شباب الحمد لله. بعدين الأشهر الحرم مو هو ممنوع الصيد فيها إلا في الأماكن الحرم، صح ولا لا؟ حل الحرم. حل الحرم. وبالتالي الشيخ المنجد الله يحفظه ويعطيه الصحة والعافية عنده فتوى عن هذا الموضوع. ارفعوا الشاشة من أسفل لفوق تعرفوا الحكم الشرعي في هذه المسألة. هذا الجميل في رحلتنا اللي هو الواحد بعد ما غلق جولته الصباحية في الصيد رجعنا الحمد لله، تروشنا وصلينا الظهر والعصر ونيجي نستمتع بالأجواء الجميلة وفي هذا المسبح اللي يبغى يسبح. وهناك كده شايف كده كأنه في كلام إنه في دوري طائرة سيقام بعد الغداء هذا الشبك، بالإضافة إلى جوا هناك في سوني وبلاي ستيشن وتنس طاولة وفرفيرة وما شاء الله كل وسائل الترفيه موجودة. ابو ماهر قبل ما نطلع الجوله المسائيه ان شاء الله ايش عندك؟ المند ان شاء الله اليوم باذن الله ومرقه الارانب. ما شاء الله تبارك متابعينك طيبين يا بعد راسي. هذه من الاشياء اللي برضو جميله في المحميه، انه عرفوا عادات العرب والخليجيين وسووا حفره مندي وضبطوها. الحمد لله رب العالمين. شفنا النعامة واطلقت عليها والآن نشوف النتيجة. الحمد لله لحقناها حية لأنه كانت طلقة صعبة شوية لأنه كانت تتحرك ولقيناها حية الحمد لله. ويلا نعيشكم الأحداث كوننا في جنوب أفريقيا بلاد النعام. الحمد لله رب العالمين جبنا النعام. الآن نشوف ونوريكم إياه لحظات بس. يلا نجري عشان نستعد السنابات لا تروح. يلا ابو عبد الرحمن. بس ابعد عنا. ما شاء الله تبارك الله لقيناها حيه وان شاء الله نذبحها دحين باذن الله عز وجل. مع غياب الشمس وصعود القمر كونكم انتم قلت لكم تعتبروا شركاء في هذا النجاح. ابشروا بالخير. اليوم ان شاء الله في الليل عندي لكم خبرين جدا جميلة وتستاهلونها وباذن الله فالقون بالخير. السلام عليكم. فديت عمان واهل عمان والله الله يسعدك يا ابو خالد. اجمعين يا ابو هاشم. قال بمناسبة الصيد الجميل هذا بجيب لكم قهوة عماني. أعطيكم معلومة، إحنا لما نقول نعامة ترفسك الله يكرمكم بعيد عنكم، سبحان الله النعام لما تحس بالخطر هذا الظفر يمتد إلى زي ما أنتم شايفين يمكن حوالي 15 أو 20 سنتي، وهذا مثل الخنجر، يعني لو رفست واحد ممكن تشق بطنه والعياذ بالله، لأنه هي حيوان أليف من فئة الطيور وما عنده أصلا أسنان غير هذه وسيلة الدفاع الوحيدة. سبحان الله العظيم. يا شيخ ما في أحلى تخرج تتروش وتيجي تلقى طيب من عند راعي الطيب. الله يرحم والديك. خلينا نطيب المتابعين أول شيء. يا مرحبا حياكم الله على عود أبو مصعب. والله ما قصر. الله يرحم والديك ويبارك فيك يا أبو مصعب. سمي أبو عبد الله. يا مرحبا.
شباب مرق، خذوا شوي مرق عشان خلوا الجملاك. فاكرين صيد الارانب حق امس؟ هذه هي، هذا لحم المرق وضبط لنا عليها مرقه حبيبنا ابو بدر، الله يحرم يدينه على النار. وهذا مندي غزال مها، وهذه السلطات.